السلام عليكم. اليوم سنحضر لكم وصفة حلوى لذيذة بذوق الكراميل محشية بالكابريس والكاوكاو، خفيفة وطرية جدا وتعمل كمية كبيرة، وهي 52 حبة حلوى. ونمر للمقادير وطريقة التحضير، تابعوا للنهاية. نضع في إناء 250 جرام مارغرين أو زبدة طرية، نصف كوب زيت، ملعقة صغيرة عطر الكراميل. سعة الكأس هي 250 مليلتر. علبة فلان كراميل كبيرة 100 جرام. ثلاث ملاعق مملوءة جيدا سكر ناعم. نخلط المكونات جيدا حتى يذوب الفلان، ويمكن استعمال الخلاط الكهربائي. وبعدما نخلط المكونات جيدا مع بعض، نضيف لهم بيضة كاملة زائد صفار بيضة، ونستمر في خلط المكونات. نضيف كأس إلا ربع نشاء مع نصف ملعقة صغيرة خميرة كيميائية. نضيف الفرينة بالتدريج حتى نتحصل على عجينة طرية وسهلة الاستعمال. وهذا هو قوام العجينة. نشكل كرات بحجم متوسط، نتحصل على 52 حبة حلوى. نغطيهم ونمر مع بعض لتحضير الحشو. 30 حبة كابريس، نضيف عليهم ملعقة صغيرة زبدة، ونضعهم في حمام مائي ليذوب الكابريس جيدا على البخار. بعدما يذوب الكابريس ويصبح قوامه بهذا الشكل، نضيف له كوب كاوكاو مطحون جيدا ونخلط. نضيف ملعقة كبيرة مربى المشمش. نخلط المكونات حتى نتحصل على حشو متماسك. نضعه في الثلاجة مدة 10 دقيقة. نشكل كرات صغيرة لنتحصل على 52 كرة حسب عدد حبات الحلوى. نرش الصينية بالفرينة ونبدأ بحشو العجين كما هو موضح في الفيديو. نضع الحشو وسط العجين ونغلق الأطراف جيدا.
جربوا هذه الحلوى، ستعجبكم بكل تأكيد. ونكمل باقي الكمية بنفس الطريقة. ندخلها الفرن 180 درجة، تتحمر من الأسفل ثم الأعلى. وهذا شكل الحلوى بعد الطهي، وإذا خرج الحشو يمكن نزعه بالسكين فقط. نحتاج للتزيين علبة قطايف، نفتحها جيدا من بعض ونحمرها في مقلاة أو في الفرن. يجب أن تكون النار قليلة جدا حتى لا تحترق. نستمر في التحريك حتى تأخذ اللون الذهبي. بعدما تبرد نكسرها جيدا حتى تصبح رقيقة. ندهن الحلوى بالعسل ونمررها في القطايف. العسل يكون ثقيل وبدون إضافات. ونكمل باقي الكمية بنفس الطريقة. وهذا هو الشكل النهائي لحلوى اليوم. أتمنى أن تجربوها وستعجبكم بكل تأكيد. وبالنسبة لطريقة التخزين، نضعها في علبة بلاستيك بالغطاء، وستصبح طرية أكثر مع مرور الوقت. إذا أعجبكم الفيديو اشتركوا في القناة واتركوا رأيكم في التعليقات، وشكرا لكم.